لو ابنك وهو نايم بتسمع منه صوت شخير عالي، تعالي نشوف ايه السبب وازاي نتعامل معاه. بص يا ست الكل، هقول لك اشهر 3 حاجات وايه اعراضها ونعمل ايه معاها. اول حاجه الادينويد وهي اللحميه، ودي بتكون اعراضها شخير وبيكون فاتح بقه طول الوقت ومش مرتاح في النوم وعنده صعوبه في التنفس. تاني حاجه ممكن يكون التهاب مزمن في اللوز، ودي بتكون اعراضها شخير والتهابات متكرره، صعوبه في البلع وانقطاع النفس وقت النوم. تالت حاجه الوزن الزائد، الاطفال اللي وزنهم زياده بيظهر عندهم شخير ونوم متقطع وخمول للصبح. النصيحه بقى والعلاج، تروح الدكتور يبص عليهم وممكن يطلب منك اشعه، وساعات بيكون العلاج ادويه بتقلل الالتهابات او عمليه بسيطه لاستئصال اللحميه او اللوز. وما تقلقيش، معظم الاطفال بيتحسنوا جدا مع العلاج. وبس كده، انا دكتور مصطفى بقدم نصائح طبيه تخص صحتك وصحه اولادك. لو حابه تتابعيني.